Salam alaikum, اليوم جيت معكم avec une petite vidéo tuto على كيفاش تقدروا تشريو دي كريبتو في المنصة ديال باينانس ولا لا بلاتفورم ديال باينانس. شنو هما الطرق اللي كتستعمل بزاف هنا في المغرب vu que normalement aux yeux de la loi بالنسبة ليهم لي كريبتو ممنوعين وما عندكش الحق تكون عندك الحوزة على العملات الرقميه. وإلا بغيتو تكتشفوا ديما طرق جداد باش توليو دو بلوز ان بلوز اكسبيريمونتي في هذا لو دومين ديال لي كريبتو موني, soyez sûr de vous abonner ou d'activer la cloche pour toujours rester updaté على tout ce qui est nouveau في لو دومين ديال تداول العملات الرقميه. يلا ندوزو لا فيديو. Alors كما كتشوفوا هذه سي لا باج اللي كتكون ديال لاكوي ديال لا بلاتفورم ديال باينانس ولا ديال المنصه ديال باينانس, فيها بعض لي نيوز على لي كريبتو ولا العملات الرقميه اللي كاينين وشنو هما بعض لي زارتيكل اللي كيكسبوزيوهم هنا. كما كتشوفوا باينانس لانش باد مع لازيو, باينانس سمارت تشين 1 مليار ديال الدولار ديال جروث. كيقول لكم بان الشيبا الي ديسپونيبل على لا بلاتفورم ديالهم. المهم هنا كاين بزاف ديال الحوايج اللي تقدروا تساراو فيهم و كيحاولوا يديفلوبيو لوغ بلاتفورم باش يردوها اون سورت دو سيت سوسيال اللي غيقدروا اتيريو فيه الناس بزاف ويجلسوا عندهم في لا بلاتفورم. وهذا الشيء اللي كيديروه لي سوسيتي كاملين. ندوزو للطريقه ديال كيفاش تقدروا تشريو لي كريبتو على لا بلاتفورم ديال باينانس. غادي تجيو لهنايا عندكم اشتي دي كريبتو. كاينه لا بروميير ميثود اللي نورمالمون ديكونسيي سورتو هنايا او ماروك اللي هي كيفاش تشري بلا كارت بانكير. الا كانت عندك كارت بانكير خصها تكون عندك كارت بانكير انترناسيونال اللي تقدر تشري بها à l'international. وكيكون نورمالمون عندكم هنا في المغرب عاطين 15,000 درهم في العام ديال لا دوتاسيون ديال اي كوميرس, هي اللي محدده من عند بنك المغرب لي ريغولاتور ديال لا موني في المغرب باش ما تخرجش العمله ديالنا لبرا بزاف. الوغ هنا باش تشريوها كما كتشوفوا عندك هنايا هاد الطاب هادي كتختار فيها العمله اللي انت بغيتي تشري بها. لا بلوبار سوا الاورو سوا الدولار سوا اللي بغيتو نتوما كتختاروا. الا كنتو من شي بلد واحد اخر وكان عندكم واحد من هاد العملات اللي هنايا تقدروا تختاروهم نيشان وما غادي يكون عندكم حتى شي مشكل. الوغ حنايا باغ اكزومبل غنبداو باليو اس دي بلوتو ولا بالاورو. غادي نختاروا عندنا المونطون اقل مونطون اللي نقدروا نشريوه هنايا كيبان لنا هنايا هو 15 اورو. غنديروا بحال دابا 15 اورو وغادي نختاروا ان العمله اللي بغينا نشريوها كو سو ان كريبتو ولا لا. كاينين بزاف ديال لي كريبتو اللي مليستين تقدر تشريهم نيشان من هنايا في باينانس بلا كارت دو كريدي. ولكن الا بغيتي تشري دوطخ كريبتو اللي هما ما كاينينش في هذا الطاب اللي كاينه هنايا خصك تدخل ليهم نيشان. دوكو باش حنايا باش نشريو نقدروا نشريو هاد لي كريبتو كاملين شنو كنختاروا نشريو اليو اس دي تي. يو اس دي تي شنو هو واحد لا كريبتو اللي هي متعلقه بالدولار اللي هي ستيبل كوين ولا كتسمى بالتيدر, ولا فالور ديالها كتكون ديما كتساوي 1 دولار وكتكونوا دو بيتيت فلوكتواسيون حيت كيطلع الثمن ديال الدولار وكيعاود يهبط. دوكو كان كتبدل وكديروا كونتينيوي وكيعطيكم شنو غادي ديروا. بحال دابا انا عندي هنايا ديجا مدخل لا كارت ديالي, كتدخلوا لا كارت ديالك وكديروا كونتينيوي باش ديروا شنو سميتو باش تشريو. لا هنايا يفو كونفيرمي وكلشي. كاينه لا دوزيام ميثود عندنا سي لا ميثود ديال الا كنتو كتعرفوا شي واحد عنده ديجا دي كريبتو وكان شي واحد دو كونفيونس. سورتو خصو يكون شي واحد دو كونفيونس وسورتو عمركم ما تشريو من عند شي واحد سورتو في دوك لي جروب فيسبوك ولا دي جروب سور تيليجرام يقولك شي واحد انا كنبيع فيس تو فيس ولا شي حاجه. فو ميو
تشريو من عند الناس اللي عندكم ديجا علاقة معاهم و عندكم كونفيانس فيهم. والطريقة الأخرى اللي هي peer to peer trading غادي ندخلوا لها هنايا. غادي تخرج لكم هاد الشيء اللي غادي تشوفوه هنايا. بحال دابا عندك نتايا بغيتي تشري le USDT وانا je vous conseille de تشريو USDT surtout en rapport مع الدولار حيت هو اللي معروف اللي كيتعامل به بزاف، هو الناس اللي كيطلبوا بزاف. وهنايا باش تشوفوا واش لوفر اللي كاينه هنايا نورمالمون غتلقاو دي زوفر بحال دابا عندنا هنايا هذا كيبيع اليو اس دي تي ب 0.99 والمهم هنايا غادي يبان لك بان هو اقل مونطون اللي تقدر تشريه من عنده هو 20 دولار. سيتادير كو نتايا الا بغيتي تشري من عند هذا السيد خصك دير 200 درهم هي اقل حاجه. وهنايا عندك لي ميثود دو بايمون كاينين. اول حاجه كاين زيلي اير تيم سكريل، المهم بزاف ديال لي ميثود دو بايمون كاين. بحال دابا الا بغينا نشريو باغ اكزومبل باغ باي بال، عندنا ان كونت باي بال وبغينا نشريو به، غادي نقلب على باي بال وغادي ندخلو ونشوف شكون هما هاد الناس اللي بحال دابا اللي كيبيعوا هاد العمله. الوغ ما كاينينش. حنايا غنمشيو غادي نديرو الماد اللي هو الدرهم باش نشوفو نقدروا نشريو دو فاصون عاديه sans avoir recours اي حاجه اخرى. وسورتو غادي تلقاو بزاف ديال الناس اللي كيبيعوا هنايا في بير تو بير عن طريق ديال ترانسفير سياش حيت كيكون انستانتاني، حيت هما لا بلوبار ديال لي كونط ديال الناس عندهم انستانتاني. دوكو باش تترانسفيري له نتا الفلوس خصو يشوف شنو واش وصلوا الترانسفير ديالك انستانتانيمون ولا لا. دوكو غادي يخرج لكم هذا الشيء ويخرج لكم الثمن ديالو بالدرهم. وباش تعرفوا واش شنو سميتو لو بري مزيان غادي تشوفوا هنايا لو بري ديال نورمالمون ان يو اس دي تي هو 1 دولار، اللي 1 دولار كيساوي هنايا اليوم لو بري بالدرهم ماروكان هو 9.06. كنشوفوا بان هاد السيت كيبيعوا ب 8.99 اللي هو ان بري تري ريزونابل، ولكن لا بلوبار دو طون كتلقاو الناس زايدين 0.20 0.10 سكي تو طافي نورمال. مي مزيان تشريو بير تو بير تريدين حيت سي بوكو بلو سيكوريزي وعندك باينانس كتحرص على لو فيت ان لي ترانزاكسيون يدوزو مزيان. بحال دابا غنشريو من عند هاد السيد هذا باي يو اس دي تي. هاد السيد هذا كيبيع شنو سميتو اقل حاجه كيبيعها هي 1000 درهم باغ اكزومبل ولا 1000 درهم اللي هي 107 يو اس دي تي. كدير باي يو اس دي تي وكتبع المراحل ديال هذا، كتمشي للسياش وكدير ترانسفيري السيد كيعطيك لي كوردوني ديالو السميه ديالو ولو موتيف ديال علاش كدير لا ترانزاكسيون. كاين اللي كيعطيها لك كيقول لك دير اي كوميرس وكاين اللي ما كيعطيهالكش. بالنسبه للناس اللي عندهم بحال هاد التيكر هذا بحال اكزاكتومون بحال انستغرام سي دي جون فاليدي اللي عندهم بزاف ديال فاليدي باغ باينانس نيت. وهاد السيد il propose plusieurs méthodes de paiement. عندك perfect money, bank transfer, payeer, ad cash. المهم كتختار نتايا لا ميثود دو بايمون باش تشري من عنده. وكاين une autre manière c'est d'acheter من عند quelqu'un que vous connaissez, c'est-à-dire que انا كنعرف شي واحد عنده لا كريبتو موني ياك، وغادي نمشي عنده غنقول له عافاك بغيت نشري من عندك وشي واحد يكون دو كونفيانس نشري من عنده. سورتو ماشي سورتو il faut pas aller sur ديك لي جروب فيسبوك و tout ce qui est تيليجرام وهذا كيكونوا فيهم بزاف ديال لي زارناك.
تمشي وتشري من عنده تقول له انا بغيت نشري من عندك باغ اكزومبل ولا هو كان باغي يبيع كتعرفوا شي واحد باغي يبيع ولا ان امي دامي المهم غير يكون لا كونفيونس بيناتكم تمشيو للواليت ديالكم هنايا ها هو لو بورتفوي لي سوم ديالي مخبيين بور ان بو دانتيميتي وكتجيو كديروا ديبو غادي نحطوا ديبوزي وغتختاروا كريبتو ديبوزيت غادي تختاروا شمن هو اللي باغي يبيع لا بلوبار دو طون كتكون اون يو اس دي تي الا ما كانش الا كان كيبيع شي حاجه اخرى غتقولوا له يقلبها لليو اس دي تي عادي يبيعها لكم غديروا ديبوزيت نيتورك غتختاروا ترون تي ار سي 20 حيت هو اللي فيه لو موان دادريس لو موان بلوتو دو فيز غادي يعطيكم لادريس غادي تكوبيو هاد لادريس وغادي تصيفطوها له وغتعطيوه الفلوس بيناتكم هو غيصيفط لكم في هاد لادريس هادي لا كريبتو ديالكم. الوغ الا كانت عجبتكم لا فيديو وتعلمتوا كومون تشريو دي كريبتو موني à travers Binance. Vous connaissez la musique, like la vidéo, abonnez-vous à la chaîne, activez la cloche ou laissez peut-être un commentaire là شنو هما les prochains tutos اللي تبغيو تعرفوا ou certainement le prochain tuto اللي غادي ندير غادي يكون على comment s'inscrire في Binance ou comme vous le savez toujours في اي فيديو ديالي في la description غادي تلقاو un code promotionnel على comment s'inscrire في Binance باش غتقدروا تقيدوا في Binance و vous aurez 10% de promotion الا كليكيتو عليه غتكليكيو عليه هنايا غادي يطلع لكم la page باش تenregistrer le prochain tuto ce sera sur ça ou surtout n'oubliez pas de nous follow sur Instagram ou sur TikTok pour updates اللي هما كل نهار تقريبا surtout sur Instagram. وإلا بغيتو حتى نتوما تشريو دي كريبتو faites en sorte de cliquer sur le lien dans la description باش تقيدوا في Binance parce que vous aurez 10% de promotion على les achats ou les frais de transaction ديالكم. Merci d'avoir regardé la vidéo وموعدنا إن شاء الله la prochaine fois pour une prochaine vidéo sur les crypto-monnaies. Au revoir.